اهلا، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا على خير. الناس ديال الباك، هذا الفيديو ديالكم. donc في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على ال bac، préparation ديال les concours، القراية مورا الباك كيفاش دايره. يكونوا بزاف ديال النصائح وبزاف ديال الحوايج اللي خاصكم تعرفوهم. شتي هذا الفيديو وانت مازال ما دوزتيش الباك، اللي باقي ليه تقريبا واحد الشهر، قل من شهر، مزيان. شفتيه من بعد ما دوزتي الباك حتى هو مزيان. donc يكونوا هنا بزاف ديال النصائح قبل ما تدوز ومن بعد ما تدوز. donc كيف ما كتعرفوا، هذا العام عندكم باك 2025. donc كاع الناس اللي كيقراو في الباك، نتمنى لكم التوفيق انكم دوزوا الباك ديالكم وتجيبوا les notes اللي هما مزيانين، واللي جات مرحبا بها. donc اول حاجة نهضروا عليها في هذا الفيديو، انت دابا كتقرا في الباك، باقي لك تقريبا واحد 3 سيمانات بحال هكا كل شهر باش انك دوز الباك ديالك. اشنو الحوايج اللي خاصك تركز عليهم؟ اول حاجه، هذا الشهر حاول انك تقرا les cours ديال كاملين. تبقى لك واحد السيمانة الاخرانية تكون ساليتي فيها كاع المواد ديالك، ال maths، ال physique، ال SVT، الفلسفه، l'anglais. الا كنتي économie تسالي حتى دوك المواد اللي عندك نتايا. donc كل واحد spécialité ديالو في الباك يسالي دوك المواد، يحيدهم عليه، ما يبقى ليه حتى شي حاجه. تبقى لكم ديك السيمانة الاخرى، حاولوا انكم ديروا test ريوسكم، حاولوا تخدموا وطنيات، تحطوا ريوسكم في ديك la situation ديال انكم كدوزوا الوطني. علاش؟ حيت راه ال moral كيلعب دور كبير. عرفتي العام فايت ملي كنت درت l'offre de l'orientation، l'inscription اللي مازال دايرة هذا العام، اللي بغاها مرحبا به. donc كنخلي لكم النمرة اللي تحت، اللي بغا يدخل ليها غتلقاوها في صندوق الوصف ولا في اول commentaire، اللي intéressé بشي offre de l'inscription ولا شي حاجه. donc بزاف ديال الناس كتلقاهم جايبين des notes اللي هما مزيانين. كانوا des personnes اللي جايبين 17، 18 في الجهوي، كيمشيو حتى ال national وكتلقاه جاب 11، 10، 8، 9. وال problème ماشي ما préparaش مزيان، ولكن بحال قلتي ديك الخلعة هذا الوطني خلى حتى النهار اللي بقى، حتى النهار الوطني عاد بدا كي تحط نيشان في ديك la situation ديال انه يجاوب على امتحان وطني. هو عمرو جرب انه يجلس، ماشي يخدم وطنيات، راه خدام وطنيات، ولكن عمرو جرب يجلس، يجيب كرسي، يجيب طبله، يحط ال chrono حداه ويحط حداه قريعه ديال الماء ويقول انا دابا عندي 3 سوايع غنخدم فيها ال maths، ما غاديش ندير شي حاجة من غير ال maths. donc وكيبدا يجاوب. donc ما حطش راسو في ديك la situation. جا نيشان النهار الوطني، تحطات قدامه الورقه، قدر لقى شي حاجة جاتو صعيب في ديك اللحظة وتستريسا واثر على l'examen كامل. donc اول حاجه، حاولوا انكم النفسية ديالكم تجهزوها لذاك الامتحان الوطني. راه هو غير امتحان عادي بحال كاع الامتحانات اللي دوزتو، غير حنايا المغاربة كنكبروه شويه. علاش؟ حيت عنده علاقة ب les écoles الى اخره. donc اول حاجة خدم على النفسية ديالك. donc ملي تخدم على النفسية ديالك تكون préparé تي مزيان. كيفاش ت préparer؟ اول حاجه، donc باقي لكم 15 يوم، حاولوا تستعملوا les outils ديال ال AI. راه هذا العام يقدر يكون الوطني صعيب. علاش؟ حيت دابا كاين les outils ديال ال AI، كاين ChatGPT، كاين DeepSeek، كاين بزاف ديال les outils ديال ال AI اللي كيسهلوا عليكم préparation. بلاصة ما تجلس تفرج في فيديو في يوتيوب طويل، تقدر انك تمشي غير عند ChatGPT، تعطيه ال cours ديالك وتبقى تسولو. donc عرف كيفاش تسولو، هو كيبقى يشرح لك en détail شنو هو ال ATP، شنو هي هاد ال fonction فلانيه، كيفاش تقدر تجاوب عليها. donc حاولوا انكم تستعملوا les outils ديال ال AI في ال préparation ديالكم. انا étudiant ديال ال AI، donc حاولوا تستعملوا، كنصحكم انكم تستعملوا. علاش؟ راه كيسرع لكم côté ال préparation ديال كت préparer بواحد ال qualité اللي هي مزيانه، كت préparer في واحد الوقت اللي هو قليل، وكتطلعوا على بزاف ديال الحوايج في واحد الوقت اللي هو قليل، مقارنة بواحد جالس كيتفرج في playlist فيها 20 ولا 30 فيديو في يوتيوب. اول حاجة غير كيبقى يكتب وهو ما فاهمش داكشي. ثاني حاجة كيخدم تمارين اللي هما كيتعاودوا. ثالث حاجة ما كيقدرش يسالي ال cours ديالو كامل. donc الا استعملتي les outils ديال ال AI، ديك 12 ساعة اللي تقدر دوز في ال cours وانت كتوجد ليه، تقدر دوز ليها غير 8 السوايع نهار واحد، تسالي فيها واحد ثلاثة الدروس ولا اربعة الدروس بواحد الطريقة اللي هي مزيانه وتفهمهم مزيان وتدير فيهم تمارين ودير فيهم les QCM ديالك وتخدمهم مزيان. donc حاولوا تستعملوا les outils ديال ال AI، نصيحة من عندي، حيت الا ما استعملتيهمش راه كاين واحد اخر غيستعملهم وغيجيب احسن منك وهي غاده. donc استعملوا les outils ديال ال AI باش تسرعوا من المردوديه ديالكم، وفي الوقيته ديال ال préparation ديالكم تكون واحد الوقيته اللي هي صغيره. donc كيف ما قلت لكم، وجدوا النفسية ديالكم، حاولوا ت préparer يو مزيان بال qualité. donc qualité ديال ال préparation كتلعب دور. استعملوا les outils ديال ال AI، ما تبقاوش تعاودوا نفس التمارين اللي هما كيتعاودوا بنفس الطريقه. كتحس براسك خدمتي بزاف، ولكن لا، انت كتعاود نفس التمرين، غير الارقام اللي كيتبدلوا. لا، حاولوا تخدموا تمارين اللي هما مختلفين في الصعوبة باش انكم توجدوا ريوسكم مزيان. ثاني حاجه، صافي غادي دوزوا الوطني ديالكم، حاولوا انكم وانتم كتجاوبوا على الورقة ديال ال national ديالكم تبداوها من الفوق ولتحت وانتم هابطين. اي حاجة ما عرفتوهاش ما تبقاش تبرزط ليها. اي حاجة ما عرفتيهاش في الورقة ديال ال national ما تبرزتش راسك معاها وتقول ندبز معاها دابا، لا، نقزها ودوز للسؤال الاخر وخلي ليها بلاصتها. راه وانت خدام كتجاوب على داك التمرين، راه العقل الباطني ديالك راه كيشوف داك السؤال اللي نقزتي وكيحاول يلقى لك الجواب وكيشوف داك الشيء اللي déjà انت préparيتي واش كاين تما. donc راه الا كان داكشي اللي préparيتي déjà شفتيه، فراه ضروري غادي تسالي l'examen national ديالك وغترجع وتشوف دوك الاسئلة اللي خاويين وغتعمرهم وغتجاوب عليهم. mais الا بقيتي جالس، جاوبتي على السؤال الاول مزيان، الثاني، الثالث، حصلتي فيه وبقيتي جالس في الورقة الوسخ كتحاول تزير على راسك وتضغط عليه باش يخرج لك الجواب في ديك اللحظه، اول حاجة ما يخرجش لك الجواب دغيا، ثاني حاجة غتضيع الوقت، وال national راه هو الوقت. كيكون عندك واحد l'examen اللي هو طويل، خاصك تخرج تجاوب عليه في وقت اللي هو وجيز، 3 سوايع. ال maths كيكون طويل، 3 سوايع ما قداش. donc حاول انك اي حاجة عرفتيها جاوب عليها، اللي ما عرفتيهاش نقز ليها وخلي ليها بلاصتها، او لا عقل على الرقم ديال السؤال، وملي دوز الورقة كتب comme quoi هاد السؤال راه هو الرقم ديالو، كتبها، حيت المصحح كيبغي انك تكتب ليه الحوايج، حيت راه كتكون عنده واحد العدد ديال الورق اللي هو كبير. donc حاولوا انكم تكتبوا ليه داكشي اللي بغيتو يشوف. ال résultat كتبوها ليه بواحد اللون اللي هو مختلف، par exemple في الفلسفة داك السمية ديال المجزوءه، سميه المفهوم، المفارقه، الاسئلة كتبهم بلون مختلف، كتب بالزرق وبالكحل، واللي عليهم النقاط كتبهم بالكحل باش ت attirer l'attention ديالو وتسهل عليه التصحيح ويرخف يديه في التصحيح. donc هادشي بالنسبة لنهار national. donc صافي، دوزتي ال national ديالك، خرجت لك ال résultat ديالك، جبتي la note ديالك، جبتي mention bien، جبتي mention très bien، جبتي mention passable، اي mention جبتي. donc ارضى بداكشي اللي قسم لك الله، ودابا خاصك تبدا ال préparation ديال les concours. اول حاجه، الا كانت عندك la note فايته 14، الا كانت فايته 14 بالجهوي الوطني، نقدر نقول لك مزيان، غت préparer les concours. mais لا قدر الله ما جابش الله وما جبتيش دوك les concours، كاينين les écoles اللي غتدخل لهم غير ب la note، بحال l'EST، بحال l'FST، بحال المهم كاينين les écoles اللي غادي يدخل لهم غير ب la note، هكا مزيان. mais واحد اخر جايب غير 12 ولا 13، هو راه غير تخول ليه انه يدوز les concours، au même temps غيدفع لهادوك. لا قدر الله ما جابش les concours، غتكون عنده la chance هابطة في هاد les écoles ديال l'EST ولا l'FST، خاصة الا بغى les filières اللي هما ال seuil ديالهم طالع. donc اول حاجه، شوف la note ديالك وبدا ال préparation ديال les concours، تكون déjà دفعتي les écoles. الناس اللي كيقراو في الباك وبغاوني نتكلف لهم ب l'inscription، l'orientation، ما عليكم غير تواصلوا معايا في هذه النمره. عافاكم، الناس اللي intéressés ب les offres de l'orientation، راه كندير معكم appel، كنشرح لكم التخصصات اللي كاينين مورا ال bac، les écoles اللي كاينين. Donc كنعطيكم واحد ال vision كاملة على داكشي اللي كيتسناكم مورا الباك. ملي كدوزوا الباك كنعاودوا نديروا appel اخرى وكنشوف la note ديالكم وكن proposer عليكم ديك الساعة les offres اللي غادي يناسبوا la note ديالكم، وديك الساعة على حسب ماديا نتايا شنو اللي تقدر تختار، واش l'offre الاولى ولا l'offre الثانية ولا دوك les offres اللي كيكونوا بيناتهم، بحال l'EST، l'FST، l'ENS، l'ESEF و par exemple l'ISPITS. Donc هاد les packs اللي كيكونوا حتى هما راه كيكونوا مناسبين لاي واحد. Donc ما تنساوش، هي النمرة ديالي هنايا، صيفطوا لي في واتساب، غيوصلكم واحد ال PDF فيه كاع داك العروض اللي كاينين. وإلا كان عندكم اي تساؤل ولا شي حاجه، ما عليكم غير تسولوني في واتساب، راه غادي نجاوبكم. بخصوص les offres، الا عندك شي question عنده علاقة بهكا القراية ولا شي حاجه، خلي ليا في les commentaires ولا انستغرام ديالي، حيت في الواتساب راه كيصيفطوا لي بزاف ديال الناس، donc ما نقدرش نجاوب كلشي. كنجاوب غير الناس اللي جاو على ود العروض، اللي جاو على ود les offres d'inscription و l'orientation. Donc رجعوا للاساس ديال هذا الفيديو. كيف ما قلت لكم، صافي، شدي دابا جبتي la note ديالك ال national، غتجمعها مع ال régional وغتشوف شحال جبتي بين الجهوي والوطني. هذيك la note هي اللي غتخول لك انك تشوف واش غدوز les concours ديال les écoles ولا لا، بحال l'ENSA. l'ENSAM تقريبا كيكون واحد ال seuil ديال 14 ونص، 15، sciences physiques، sciences SVT، sciences maths كيكون 13، 12، ال médecine 12، 13. Donc على حسب ال seuil ديالك كتبدا ت préparer les concours. كيف ما تشد الباك بدا ت préparer les concours ديالك، خاصة الا كنتي جايب نقطة مزيانه ولا حاس براسك غتجيب نقطة مزيانه وغتقبل في les écoles، بدا ت préparer في les concours. كنتي ماديا ميسور، دخل les centres ديال préparation ديال les concours، sinon دخل les offres اللي كيديروا الناس à distance، هكا كيعطيوك pack كيكونوا فيه les vidéos ديال préparation ديال ال concours، حتى هما كيعاونوا. Donc حاول تشوف شي واحد ي préparer معاك، sinon راه تقدر ت préparer راسك، كلشي كاين في يوتيوب. المهم انا في les offres اللي داير كنعطيهم PDF فيهم les cours كي préparerيو بهم. Donc الناس اللي كيشوفوا les offres مرحبا بكم. Donc كيف ما قلت لكم، préparerيو les concours ديالكم. حيت هو اللي كيشكل الفرق. حيت كاين اللي كيدوز national وكينسى عليه ال préparation ديال les concours، كيقول صافي قطعت الواد ورجلي نشفوا. لا، انت يلاه قطعتي نص الواد، راه باقي النص الاخر. خاصك تقبل في شي école كبيرة ولا تكمل قرايتك في شي بلاصة اللي هي مزيانه واللي انت باغيها، ماشي تفرض عليك. ماشي انت ما باغيش la fac وتفرض عليك la fac، bien sûr ما تعطيش فيه مزيان. donc حاول دير داكشي اللي انت باغي وكيمشي مع الميول ديالك و l'orientation ديالك. واش انت عز عليك l'informatique؟ شوف les écoles اللي عندهم علاقة ب l'informatique. عز عليك génie civil؟ شوف les écoles اللي كيقريو génie civil. عز عليك l'architecture؟ شوف les écoles اللي غتقدر تخرج منهم architecte. donc حاول تشوف داك الميول ديالك وتقلب على les écoles اللي عندهم علاقة بداك الميول ديالك وتدفع ليهم وت préparer les concours ديالهم، وديك الساعة ملي تقبل صافي ارتاح. donc هادشي اللي كاين بالنسبة لل préparation. ثاني حاجه، الناس اللي غيدفعوا les écoles، حاولوا ديروا واحد ال recherche مزيان على les écoles، تعرفوا les plans كاملين اللي كاينين، تعرفوا كاع les écoles اللي كاينين، المعاهد اللي كاينين، les facultés اللي كاينين، les facultés semi-publiques، حيت كاينين les facultés semi-publiques ولا les universités semi-publiques. هاد les universités semi-publiques بحال الاخوين، Euromed de Fès، l'UM6P، واخا سالا l'inscription في l'UM6P، mais هادو كيعطيو des bourses. الناس اللي جايبين les notes اللي مزيانين، جايبين 17، 18، كاينين des bourses complètes كيوصلوا حتى انهم يخلصوا عليكم السكنه، يخلصوا عليكم الماكلة والقرايه فابور. donc اشنو بغيتو اكثر من هذا الشيء؟ donc حاولوا انكم تقلبوا مزيان، وراه كاينين بزاف ديال les opportunités باش انكم تقدروا تقراو في شي école هي مزيانه. كاينين des bourses، les bourses العاديين، كاينه bourse ديال جداره الا كان عندك la note مزيانه. donc كاينين بزاف ديال les bourses. حاولوا انكم تقلبوا، ديروا les recherches ديالكم على les facultés، les écoles، المعاهد، les bourses، les universités semi-publiques. donc حاولوا تضربوا طلع على كل شيء. كنتي كتفكر تمشي برا، حاول من ملي تشد الباك ديالك تقلب على les agences اللي كيديو لبرا. بغيت تمشي لاسبانيا، تقلب على شي بلاصة اللي غادي تقرا فيها la langue باش تقدر تمشي لاسبانيا. La France، بالنسبة ل Campus France دابا سد، mais الا غتدفع العام الجاي وصافي. بغيت تمشي la Chine، هذه هي الوقيته فاش تقلب وتقلب على شي bourse اللي مزيانه. من دابا خصك تقلب على les centres اللي كيتكلفوا ب l'inscription في la Chine وتخلص les frais ديالك وتمشي معاهم. donc على حسب كل واحد l'orientation ديالو، ما تخليش كلشي حتى الدقيقة 90. هذا الفيديو خفيف ظريف غير باش نطلع لكم ونشرح لكم ثاني بزاف ديال الحوايج، واخا هاد النصائح déjà قلتهم في les vidéos اللي قبل. donc غير حاولت ندير لكم فيديو جديد نطلع على الناس ديال الباك ديال 2025 ونتمنى لكم التوفيق. المهم الا كان عندكم اي تساؤل ولا شي حاجه، هو الانستغرام ديالي هنايا. الا بغيتو شي حاجة عندها علاقة ب l'offre de l'orientation، l'inscription، نخلي لكم النمرة ديال التليفون هنايا. كيفاش كدوز ال processus؟ donc نستغل هذا الفيديو نشرح لكم. اول حاجه، كيوصلك ال PDF، كتشوف les offres اللي كاينين. par exemple نتايا مازال ما بغيتيش تختار l'offre، كتختار l'offre par exemple غير ديال l'orientation. كندير معاك l'orientation، كنهضر معاك appel، كنشرح لك les filières وداكشي كامل de manière générale. ديك الساعة ملي كتجيب la note ديالك، كنشوفوا les offres اللي كيناسبوك نتايا وصافي. ملي كتختار l'offre ديالك، ديك الساعة كنبداو في l'inscription. كيكون فيها l'orientation، l'inscription، وكيكونوا des fichiers اللي هما ديال préparation، كيكونوا فيهم des PDF، كيكونوا فيهم des liens ديال les chaînes YouTube مجموعين في fichier Word. donc كيكونوا بزاف ديال الحوايج اللي غادي يعاونوكم في ال préparation ديال les concours ديالكم. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو. نتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والى اللقاء.